الجولة الثالثة من بطولة تاتا ستيل 2024. بطل العالم دينج لعب 3 مباريات في البطولة. أول مباراة انتهت بتعادل بدقة 98، تاني مباراة انتهت بالتعادل ولعبها بدقة 99، وتالت مباراة ودي المباراة المثيرة اللي احنا هنحللها النهاردة. بطل العالم هو اللي بالقطع السوداء بتصنيف 2780 ضد جوكاش هو اللي بالقطع البيضاء بتصنيف 2725. يبدا الابيض الاي 4 يرد عليه اي 5، يطلع بالحصان مهدد البدأ، يطلع بالحصان يحمي البدأ، يطلع بالفيل بتاعه في السي 4 واهلا بيكو في الايطاليان جيم. يرد عليه دينجو ويطلع بالحصان بتاعه في الاف 6، يرد عليه الابيض ويطلع بالبدأ في الدي 3 تحضيرا اللي هو يطلع بالفيل بتاعه. الاسود يروح طالع بالفيل، الابيض يروح مقدم البدأ، الاسود يروح مقدم البدأ، بعد كده الابيض يروح مقدم البدأ في الاي 4، الاسود يروح مقدم البدأ في الاي 5، بعد كده الابيض يروح طالع بالفيل بتاعه في جي 5. دينج يروح مقدم البدأ في الاتش 6 مهدد له ياكل فيل، الفيل يرجع في الاتش 4، بعد كده دينج يروح راجع بالفيل بتاعه في الاي 7. جوكاش يرد عليه ويروح طالع بالحصان بتاعه في الاي 3، ودي كانت اخر نقله من الافتتاحيه من الموقف ده. فدينج يروح ردد عليه ويروح طالع بالوزير بتاعه في الاي 7. جوكاش يروح طالع بالحصان في البي 5 مهدد له ياكل الفيل، الفيل ده فيل اسطوري فدينج مش عاوز يتخلص منه فراح لعبه في البي 6. جوكاش يروح طالع بالوزير بتاعه في البي 3 ضاغط على البدأ اللي موجود في الاف 7، بس كده كده مفيش خوف عشان هو محمي عن طريق الملك والوزير. فدينج راح مقدم البدأ بتاعه في جي 5 مهدد له ياكل فيل، الفيل يروح ملعوب في جي 3. فيرد دينجو ويروح مبيت. كل النقلات اللي كانت بتلعب دي كانت بتلعب شبه بسرعه، يعني هم تخيل هم كام مره لعبوا ايطاليان جيم. بس جوكاش من الموقف ده قعد حوالي 20 دقيقه يفكر وبعد كده راح مبيت طويل. فيرد دينجو ويروح لعب الحصان بتاعه في الاتش 5. الهدف هنا اكتر من حاجه، اللي هو مثلا ياكل فيل موجود في جي 3، او ان هو يلعب الحصان بتاعه في الاف 4، او ان هو بعد ما يحرك الملك يروح مقدم البدأ بتاعه في الاف 5، علشان هو ما يقدرش يقدم البدأ ده دلوقتي بسبب البن اللي حصل عليه بسبب الفيل. فيقرر جوكاش هو كمان يهجم على دينج ويروح مقدم البدأ بتاعه في الدي 4. دينج يروح واكل عن طريق البدأ، بعد كده جوكاش ياكل عن طريق الحصان. كان احسن نقله ليه ان هو ياكل بالحصان الثاني علشان زقه البدأ الموجوده في جي 4، بس هو اول لما اكل هنا دينج راح مقدم البدأ. جوكاش راح طالع بالحصان بتاعه في الاتش 4، بعد كده دينج راح اكل الحصان ده عن طريق الفيل، اكل عن طريق البدأ، وبعد كده البدأ ده مش محمي فدينج راح اكل البدأ اللي موجود في الاي 4. فيرد كوكاشو راح لاعب الطابع بتاعته في الاي 1 مهدد اللي هو ياكل الوزير. الوزير ده ما يقدرش يتحرك في اي حته غير لما يتاكل، مفيش غير مكان واحد بس اللي هو الاتش 7، ودينج عمل ده لعب الوزير بتاعه في الاتش 7. فيرد عليه كوكاشو وراح لاعب الطابع بتاعته في الدي 1، ودي كانت نقله غلط من الموقف ده. دي مش احسن نقله، هي مش بلندر بس ضيعت فرصه ان هو كان ممكن يكسب الجيم عشان كان احسن نقله اللي هو كان يلعب الفيل بتاعه في الدي 3 مهدد اللي هو ياكل الوزير. الوزير ده ما قداموش غير مكانين يقدر يتحرك فيهم، الاتش 8 او الجي 7، واحسن نقله اللي هو يتحرك في جي 7. وساعتها هرد عليه وروح لاعبين الحصان بتاعنا في جي 6. ما تقدرش تاكل الحصان ده عن طريق الوزير بسبب حمايه الفيل، وما تقدرش تاكل بالبدأ بسبب البن اللي حاصل، وانا مهدد ان انا اكل الطابع اللي موجوده في الاف 8. ولو انت حاولت اللي انت تحميها اللي انت تحركها مثلا في الدي 8 هرد عليك واروح لاعب الفيل بتاعي في الاتش 4 مهدد ان انا اكل الطابع. لو انت حاولت اللي انت تحميها تاني وتروح لاعب الطابع بتاعتك في الدي 7 هتخسر الوزير بتاعك او هتخسر بتشيك ميت عن طريق اللي انا العب الطابع بتاعتي في الاي 8 عامل تشيك للملك، تغطي عن طريق الوزير ساعتها مش هتخسر بتشيك ميت. بس لو حركت الملك هتخسر بتشيك ميت بعد 3 نقلات. بعد ما نلعب الحصان بتاعنا في الاي 7 عاملين ديسكفري تشيك، هتضطر ان انت تقدم البدأ، هروح واكل عن طريق الفيل، هتغطي عن طريق الوزير، تخسر بتشيك ميت بالوزير في الجي 8. ما تقدرش تاكل الوزير ده بسبب البن اللي حصل عليك. بس جوكاش ما لعبش الفيل بتاعه في الدي 3 وراح طلع بالطابع بتاعته في الدي 1، فدينج رد عليه وراح طلع بالفيل في الدي 7. بيضحي بالبدأ بتاعه في مقابل ان هو ما يخسرش الطابع اللي موجوده في الاف 8. فجوكاش لعب النقله متاخر وراح لعب الفيل بتاعه في الدي 3 مهدد اللي هو ياكل الوزير، الوزير يروح ملعوب في جي 7. ساعتها جوكاش يرد عليه ويروح لاعب الفيل بتاعه في الاف 5 علشان هو ما يقدرش يلعب الحصان بتاعه في جي 6 عشان دي نقله ملهاش لازمه. هو اي نعم انا ما اقدرش اكل عن طريق البدأ، ما اقدرش اكل عن طريق الوزير، بس في نفس الوقت انت مش تقدر تكسب الطابيه اللي موجوده في الاف 8 علشان في الموقف ده انا اقدر العبها في الاي 8 علشان الطابيه حاميه الطابيه. عشان زي ما قلنا دينج طلع بالفيل بتاعه في الدي 7 وضحى بالبيدق، فكوكاش في الموقف ده شاف ده فهو ما طلعش بالحصان وراح لعب الفيل بتاعه في الاف 5. دينج راح اكل الفيل بالفيل، بعد كده كوكاش راح طلع واكل الفيل عن طريق الحصان مهدد اللي هو ياكل الوزير، الوزير يروح ملعوب في جي 5 مهدد اللي هو ياكل الحصان، يروح جوكاش يروح طالع بالوزير بتاعه في البي 5 علشان يحمي الحصان الموجود في الاف 5. فيرد عليه دينج ويروح لاعب الطابيه بتاعته في الاي، طالب تريد طابيه قصاد طابيه علشان يقدر يسيطر على الفايل بتاع الاي. فجوكاش يرفض ده ويروح طالع بالطابيه بتاعته في الاي 3. الفكره هنا ان انت لو اكلت الطابيه دي ساعتها انا اقدر اكل بالبدء وانت ما تقدرش تاكل بالوزير بسبب حمايه الحصان. فدينج اكتشف ان هو لو قدر يبعد الحصان الموجود في الاف 5 هيقدر يكسب بدأ كمان، فهو قرر يلعب الحصان بتاعه في جي 7. ساعتها كوكاش رد عليه وراح اكل حصان بحصان، دينج راح اكل بالملك،
بعد كده جوكاش يقدر يعمل تريد وزير قصاد وزير في الموقف ده. بس هو بعد كده ايه اللي هيحصل؟ يعني هو لو اكل الوزير اللي موجود هنا ساعتها هياكل بالبيضة. ايه الافكار اللي جايه عند الابيض في الموقف ده؟ يعني هو لو اكل الطابيه ساعتها انا هاكل بالطابيه. مفيش اي حاجه، الدنيا متقفله للابيض في الوضعيه دي، وموقف الاسود احسن. فعشان كده كوكاش ما اكلش وزير في وزير، وراح مقدم البدأ بتاعه في الدي 5، مهدد اللي هو ياكل الحصان. لو انت حاولت اللي انت تحمي الحصان اللي موجود في سي 6 دلوقتي هتخسر الجيم، عشان انت لو طلعت بالحصان مثلا بالشكل ده ساعتها كوكاش هيرد عليك ويروح واكل الطابيه اللي موجوده في الاي 8، انت تاكل بالطابيه، هو هياكل بالوزير، ساعتها هيكسب قطعه في الموقف ده. فدينج شاف ده، فهو ما حركش الحصان الاول وراح اكل الطابيه اللي موجوده في الاي 3. ساعتها دينج راح اكل، اقصد جوكاش راح اكل بالبدأ. بعد كده دينج راح طلع بالحصان بتاعه في البي 4. فالابيض يرد عليه ويروح لاعب الوزير بتاعه في البي 7، مهدد اللي هو ياكل الطابيه اللي موجوده في الاي 8. الطابيه تروح ملعوبه في الاي 8، مهدده اللي هو تاكل البيضه عن طريق الطابيه وعن طريق الوزير. فجوكاش يحمي ده ويروح لاعب الفيل بتاعه في الاف 4، وكمان يهدد ان هو ياكل الوزير. الوزير يروح ملعوب في الاف 5. وفي الموقف ده دينج عنده افكار ان هو يلعب الحصان بتاعه في الاي 2 يعمل تشيك للملك، وافكار تشيك ميت. فجوكاش راح قرر ان هو ما ياكلش البدأ اللي موجود هنا عشان هو حس ان هو يخسر بالتشيك ميت، فقرر يرجع بالوزير بتاعه في البي 5. فدينج يروح رد عليه ويروح لاعب الحصان بتاعه في الاي 2 عامل تشيك للملك. الملك هنا ما يقدرش يطلع بسبب الوزير، فهو راح متحرك في البي 1. ساعتها دينج راح رد عليه وراح لاعب الوزير في الاي 1 عامل تشيك للملك. الملك يروح متحرك في الاي 2. بعد كده دينج يروح لاعب الوزير بتاعه في جي 1. الفكره الجايه ان هو ياكل البدأ اللي موجود في جي 2 ويعمل تشيك للملك. فجوكاش قرر ان هو يحرك الملك بتاعه في الدي 3. فيرد عليه دينج ويروح طالع بالحصان بتاعه في البي 4 عامل تشيك الملك. الملك يروح متحرك في الدي 4. بعد كده دينج يروح لاعب الوزير في الاي 1 مهدد اللي هو ياكل الطابيه. الطابيه دي ما تقدرش تتحرك في اي مكان غير لما اكلها. يعني انا لو اتحركت في اي مكان من هنا هاكلها بالوزير، ولو اتحركت هنا هاكلها بالحصان بتشيك. فجوكاش قرر ان هو يلعب الطابيه بتاعته في الدي 3 علشان انت لما تاكلها اقدر اكلها بالوزير، وساعتها اكون عملت تريد طابيه قصاد حصان. بس ده مش هدف دينج. هدف دينج ان هو يكسب بتشيك ميت، فهو راح لعب الوزير بتاعه في الاي 2. فكوكاش راح حمى الطابيه بتاعته وراح لعبها في السي 3. واول لما لعبها هنا فهو هيخسر بالتشيك ميت. من الوضعيه دي ما بتتحلش. واول نقله من التشيك ميت اللي انا العب الوزير بتاعي في الدي 2 اعمل تشيك للملك. الملك هنا قدامه اكتر من حاجه، يعني هو قدامه اللي هو يتحرك، وكوكاش قرر انه يتحرك بالملك. بس هو لو كان غطى بالطابيه ساعتها كان هيخسر بالتشيك ميت بعد 5 نقلات او 3 نقلات على حسب ما هو يختار. يعني هو اول نقله اللي احنا ناكل بدل الموجود في البي 2 نعمل تشيك. لو هو اتحرك بالملك فهو يخسر بالتشيك ميت بعد نقلتين. اول نقله اللي احنا نلعب الطابيه بتاعتنا هنا، فهو ما قداموش اي نقله تانية غير ان هو يغطي عن طريق الطابيه دي، ساعتها يخسر بالتشيك ميت. تمام. الحاجه التانية ان هو ما يتحركش بالملك ويروح محرك الطابيه بتاعته كده، ساعتها هنرد عليه ويروح واكليه البدأ الموجود في جي 2 مهددينه اللي احنا نكسب تشيك ميت في نقله واحده بس. هتمنع ده بقى اللي انت تلعب الفيل هنا، هو هيرد عليك بالطابيه، هتتحرك هيرد عليك بتشيك، هتتحرك وساعتها تخسر بتشيك ميت في الوزير، بالوزير اقصد في الاي 2. بس جوكاش اول لما شاف الوزير بيتلعب في الدي 2 راح متحرك بالملك، ما غطاش عن طريق الطابيه. فدينج راح رد عليه وراح لعب الطابيه بتاعته في الاي 4. وساعتها جوكاش قرر ان هو يستسلم من الموقف ده عشان هو اكتشف ان هو يخسر بالتشيك ميت، عشان هو ما قداموش غير مكان واحد بس يقدر يتحرك فيه وهو البي 3. ساعتها هيرد عليه وراح عامل له تشيك بالوزير في الدي 1. ما قدامكش غير حاجتين، اللي انت تتحرك بالملك او تغطي عن طريق الطابيه. ولو اتحركت بالملك هرد عليك بالوزير هنا، تضطر ان انت تتحرك، ساعتها تخسر بتشيك ميت عشان انت ما تقدرش تتحرك هنا بسبب الحصان، وما تقدرش تتحرك هنا بسبب الطابيه. ولو قرر جوجاش طبعا ان هو يغطي عن طريق الطابيه بتاعته، مثلا بعد ما ده يتحرك هنا وبدا يلعب الوزير وراح يغطى بالطابيه، ساعتها هيخسر الطابيه اصلا موجوده في السي 2، وهيخسر بالتشيك ميت بعد 8 نقلات. يعني اول نقله اللي هو يتحرك ساعتها نلعب هنا مهديد له احنا نكسب بتشيك ميت، هيضطر يتحرك، نلعب له الوزير نعمل له تشيك، هيتحرك نرجع بالحصان، يطلع هو بالفيل علشان يمنع التشيك ميت، ناكل احنا الفيل. بعد كده يتحرك بالملك، نلعب ونضحي بالطابيه بتاعتنا، هو ياكل ساعتها احنا ناكل، هو يتحرك نلعب له الوزير هنا مهددين له احنا نكسب تشيك ميت في نقله واحده بس، هو هيلعب اي حاجه وساعتها يخسر بتشيك ميت. فدي النقلات التمانية يعني في الموقف ده. فعشان كده جوجاش راح مريح دماغه وراح مستسلم.